مرتبہ درود پاک الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا نعمت اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا جد الحسن والحسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة يتلو وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. يتلو ويعلمهم الكتاب والحكمة
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. شانئك هو
شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك فصل لربك فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. أعطيناك
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله. رسول الله رسول الله على رسول الله وآله الأطهار وآله الأطهار. حب الحسين حب الحسين حب الحسين حب الحسين أحب الله أحب الله أحب الله من أحب حسينا. إنما سميت بنتي فاطمة سلام الله عليها لأن الله فطمها وفطم محبيها وفطم محبيها عن النار.